السلام عليكم متابعي قناتنا الأوفياء. في هذا الفيديو جلبت لكم 10 معلومات عن الماء. حجم المياه الموجودة على سطح الأرض هو 1.5 بليون كيلو متر مكعب، مما يساوي 1.5 مليار تريليون لتر. معناه لو نشرنا كمية المياه هذه على سطح الأرض يكون عمق المياه 3700 متر. ربما سمعتم بأنه سوف تأتي أزمة للمياه في العالم، وسوف تصير حروب بسبب المياه، لأن كل مصادر المياه هذه مثل البحار والمحيطات سوف تزول. تخيل أن 97% من مياه الأرض تعتبر مالحة، و 2.1% تعتبر محبوسة كالثلج في القطب الشمالي والجنوبي. وتخيل أن أقل من 1% من مياه الأرض تعتبر صالحة للشرب وكذلك نظيفة. ربما تتمرنون في الصالات الرياضية وتحسون بنقص في الوزن، هذا يعود إلى المياه في الجسم وليس دهون في الجسم. حوالي 3.5 مليون شخص يموتون سنويا لأسباب لها علاقة بالماء، من أسبابها تلوث المياه وعدم القدرة إلى الوصول إلى المياه. بعض الكائنات الحية أجسامها مكونة من نسبة 90% من الماء، فالجنين على سبيل المثال مكون من نسبة 59% من الماء، ويصبح 77% مياه عند الولادة، و60% من إلى 70% من جسم الإنسان البالغ مكون من الماء. أما عظام الإنسان مكونة من نسبة 31% من الماء. المياه الحارة تتجمد أسرع من المياه الباردة، وهذه الأخيرة تسمى بظاهرة مابامبا. وأيضا المياه الباردة أثقل من المياه الحارة، طبعا هذه قاعدة تنطبق على كل شيء. تاريخ الانتهاء الموجود على علب وقوارير الماء هي خاصة بالعلب نفسها وليس للماء الذي بداخلها. أطول مدة لشخص حبس أنفاسه تحت الماء هي 22 دقيقة و22 ثانية، والرقم ينتمي للألماني توماس ياكس. عندما نسمع أن الإنسان يحتاج إلى 8 كاسات من المياه يوميا، ليس من المفروض أن تكون على شكل ماء أو كأس الماء المعروف. تقريبا كل الطعام والشراب الذي نتناوله يحتوي على ماء للجسم. يعتبر الماء ثاني أكثر جزيء مشهور وشائع في الكون، فالأول هو غاز الهيدروجين المعروف بـ H2. والماء مستخدم في جميع مجالات الحياة وليس فقط للاستعمال المباشر مثل الشرب والغسيل، حتى لإنتاج الأطعمة مثل الخبز واللحم نحتاج إلى 15,000 لتر ماء لإنتاج فقط 1 كيلو لحم، ونحتاج 10,000 لتر من الماء لإنتاج 1 كيلو قطن. إذن هذه هي 10 معلومات عن الماء ربما لم تكن تعرفها. فإذا لم تكن تعرفها الرجاء أن نقر على زر لايك والاشتراك في القناة، وكذلك نشر الفيديو مع أصدقائك حتى يعلم الجميع عن هذه 10 المعلومات الموجودة عن الماء. وترقبونا في فيديوهات جديدة. إلى ذلكم الحين في أمان الله.